راسه ويجي يقول لك اعطيني. خشمه ديما عالي الفوق في السماء، على خاطره تونسي ماهوش براني. فهمتي سيد الرئيس ولا زيد نفهمك؟ ما يجيك كان اللي لحس واللي يلوج على الخبزة البارده والريق اللي باتت تماليه. اما الصحيح الصحيح، ولد البلاد يبقى ديما ولد البلاد، وعمرنا ما نبيعوا البلاد باش تحصل سيادتك. فهمت يا سيد الرئيس ولا ما فهمتش؟ قاعد كان تفهم. نحرث في البحر، حتى انا البلاد شعلت عليه دربوات والناس خارجه في مظاهرات والدنيا شعلت وعجل محروقة، وهو يلوجي على درجنيه ودرجنيه. قل لي يا اخي. قل لك. انا عملتش انجازات. انت انجازات؟ الانجازات اللي عملتهم انت في ال4 ولا 5 ايام هذوما ما عملهم حد. الحمد لله يا ربي. شد عندك. شو عملت ليه؟ قنطرة قنطرة. ها؟ من قرقنه. ها؟ للامبادوزه. ها؟ تهبط لتطاوين. ها؟ تتعدى لابو عراده، تمشي لتونس العاصمة. قال الشعب يحرق. ماله ماله. الحمد لله. الحمد لله. شو عملت اخر؟ لا، هذه déjà ما عملتهاش، باش تعملها. باش نعملها. باش. باش نعملها. كيف لكش على ال piscine؟ عملت piscine انا؟ piscine من القروان، من القروان تضرب بشيرتك باللي حاجة كده، دوز باللي دوز ترجع حتى المستير. piscine هذه الكل. piscine. خلي الشعب يعوم. ماله ماله. ايش عملناها هذه؟ لا، باش.